السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. ما هو اسمكم الكريم؟ سيد محمد هادي. أهلا وسهلا بكم سيد محمد هادي. ما هو عملكم؟ أشتغل بمؤسسة خيرية، مؤسسة أوروبية مسألة فرع في سوريا. أنا مدير الفرع في سوريا وأشتغل مع الأمم المتحدة مع اللاجئين بالعراقيين. ما هي تحصيلاتكم العلمية؟ أنا دارس رفقات، وبالإضافة يعني رياضيات فيزياء كيمياء، وبالإضافة لذلك أدرس دروس دينية حوزوية. دارس عند سماحة الشيخ عبد الكريم الحائري تفسير، سماحة السيد هادي المدرسي نهج البلاغة أخلاق، قسم عند سماحة الشيخ علي القاموسي اللغة العربية والمنطق، وكذلك عند السيد حسين الشيرازي دارسين منطق، وأنا وأساتذة آخرين. ما هو نظركم حول الشعائر الحسينية؟ الشعائر الحسينية أولا قال الله تعالى: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. أهل البيت كلهم أوصونا بالشعائر وإقامة الشعائر والعزاء على الإمام الحسين. السيدة زينب أول من قامت، ربما هي أول من قامت، بس طبقا من الروايات اللي وصلتنا السيدة زينب نضحت رأسها بمقدم المحمل عندما رأت رأس أخيها الحسين. وكذلك النبي يوسف عندما فقده أبوه فأخذ يبكي عليه ليلا ونهارا حتى ابيضت عيناه، وأبوه النبي يعقوب عليه السلام كان يعلم بعلم النبوة أن ولده حي يرزق فقط غائب عنه وسيعود يوما ما، ولكن القرآن يقول: وبيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. فالنبي يعقوب يعلم أن ابنه موجود وهو بكى عليه كل هذا لحبه به، فكيف بنا الذين نحن نوالي أهل البيت ونقول أننا نحبهم فلا نقدم لهم هذا الشيء البسيط من العزاء وإقامة العزاء. وكذلك إحنا قبل فترة جاء أحد الأصدقاء من بريطانيا فكانوا يريدون يروحون للعراق، فذهبت معهم للزيارات، وكان بودهم أن يلتقوا بسماحة السيد السيستاني يسألوا حول هذه القضية بالذات. فذهبنا معهم لسماحة السيد السيستاني وقال لهم إقامة الشعائر شيء ضروري ومهم ومستحب ومؤكد. فحتى المراجع كلهم يؤيدون، كل المراجع الذين موجودين سواء السابقين أو الحاليين. بالنسبة لكم هل أنتم ممن تقومون بممارسة الشعائر الحسينية أم من فقط تؤيدونها قولا؟ لا، الحمد لله والشكر، نحن نقيمها ونستمر على إقامتها، وأبدا ما يمنعنا أي شيء عن إقامتها، وإحنا كل عام يعني نقوم بالتطبير ومختلف أنواع العزاء الموجودة متوفرة في البلد اللي أنا أكون موجود فيه أقوم فيها إن شاء الله. أحسنتم. بماذا تشعرون بعد ممارسة الشعائر الحسينية؟ أكيد شعور راحة وشعور طمأنينة وشعور يعني جزء من مواساة الإمام الحسين. طبيعي نحن ما رح نقدر نواسيه بكل شيء، ولكن نحن نشعر جزء واسينا الإمام الحسين وحسينا شوية بألمه ومصابة بس. أحسنتم سيد محمد هادي، شكرا لوقتكم.